الخير les amis، صباح النور، صباحكم مبروك وسعيد وجميل. صباح الخير من دبي مع 8 الليل. لا شوف، فقت صباح بكري، صورت، كنا كنصوروا فيديو ديال خوله ديال unboxing، فهمتوا؟ ملي كنصور داكشي كان عندي بزاف العباد، كنصور فيديو ديال العيد الميلاد ديالي، كنصور الفيديو ديال المليون، كنقاد بزاف العباد للريلات، وداكشي كياخذ الوقت. اليوم قلت ما غاديش ندير story نيشان حتى سالي كلشي ديالي، ندواش، لبس البيجامه ديالي وداكشي، نكون في الدار غادي نت reposer، نهضر معاكم، نشرح لكم. اليوم normalement كنت مقرر انا والكوين اننا غنصبحو كنهضروا بلغه بيضاء، mais انا مازال ما كنعرفش نهضر بلغه بيضاء، كنعرف نهضر غير بلغه خليجية على لبناني على عربي على mix، مازال ما تعلمتش لغة بيضاء. mais ان شاء الله خاصني نتعلم ضروري لغة بيضاء، لان في الدولة هذه ما غاديش نبقاو غير محاصرين على المغاربه، لازمنا العرب كاملين والناس اللي هنايا خاصنا نهضروا معاهم بلغه اللي خاصنا نبداو نهضروا بلغه اللي كلشي يقدر يعرفها، ياك؟ هذه زوينة ان شاء الله من واحد الناحية. صافي، ودابا بغيت ندير لكم واحد الاعلان خفيف على واحد le produit انا كنستعملو، زوين صراحه، لقيت فيه الراحة ديالي، واعر صراحه، واعر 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 بزاف، ما كاينش قشره، ما كاينش بزاف الحوايج، كيحمي الشعر ناضي vraiment، ما بقيتش كنصاب كاع شعري انا من الدوش كيفاش داير بحال هكذا. نوريكم عليه، نهضر، نزيد نعطيكم معلومات اكثر على هذا ال produit هذا، باش اللي ما كانش شرا المرة اللي فاتت يعاود يشريه، وكل مرة نبقى نفكركم فيه ونقول لكم شنو التحسينات اللي كيدير، حيت كل مرة مع الوقت كيبان كيعطي الاضافات للشعر زوينين، فهمتوا les amis؟ صافي، بغيت نوريكم ال site ديالو، نوريكم انستغرام وداك الشيء اللي تقدروا تطلبوه، ويا مرحبا. انا جيت كنقول لكم بانه اعلان زوين خفيف، نتمنى نكون عند حسن الظن انني ملي كنشارك معكم شي produit ولا شي حاجة تكون في المستوى وتكون وتليق بكم، يعني ماشي اشهار يكون غير هكذاك، لا، خاصها تكون ماركة اللي كتستاهل واللي ما كديرش مضاعفات خايبين. بغيت نهضر لكم على marque ريفيرا، عندهم ريفيرا، عندهم ال spray العجيب هذا واعر، نديرو les stories بوحدو ونهضروا على الشامبوان والدماده. هاد la marque هادي technologie allemande، ياك les amis؟ هاد الشامبوان فيه بزاف ديال الفوائد. اول حاجة انه كيمنع التساقط ديال الشعر، كيقوي الزغبه، يعني هذه شي حاجة اللي مهمه، واهم حاجة ان الشعر ما كيبقاش يطيح، هذه اهم حاجة اللي حنا اصلا كاملين كنقلبوا عليها، واهم حاجة كيف ديرنا الزغبه وداك الشيء. فيه بزاف ديال الحوايج زوينين. هو بعدا normalement الشامبوان ديالو sans parabène، sans silicone، وكيجي مع جميع الانواع ديال الشعر، يعني اي واحد يقدر يدير هذا الشامبو هذا، دراري، بنات، كلشي يقدر يستعمل هاد la gamme هذه. والدمالوف ديالو فيه الكولاجين، انتم عارفين الكولاجين زعما كينفع للظفار، كينفع للشعر، كينفع للبشره، كينفع بزاف ديال الحوايج اللي كنت هضرت لكم عليه، وفيه البيوتين وفيه ال vitamine E، يعني شامبوان كامل مكمول. إني بنتك وأنا وعدي منك وعمري ما زعلت وأنا من البداية قبل ما أحس عن حياتنا ويا رب أعيش ولادنا انت انت السلام، انت الرجولة، انت اللي اليوم غادي نوريكم واحد مطعم، مطبخ سعودي بامتياز، كيعملوا الكبسه. وين كاينه الطبقة الاولى، الطبقة الثانية نوري لكم كيفاش كيجي بحال هيدا، كل واحد والغرفة ديالو. في هاد الغرفة هادي شوفوا الاطلاله، ديك البجوق ديال البريستيج impossible. خليكم مع les détails. كيفاش غادي يكون هادشي هذا المذاق ديالو. Spanish latte بارد ياك؟ Ice Spanish latte. Ice Spanish latte. مع هذيك pistachio. Pistachio. خلي لي شوية ناكلو. لا بزاف، خليتي لي بزاف سي. كلشي ديال التصين يعني. يا سلام، عرفتي so tasty، غتعجبك بزاف. C'est vrai. آه، راه لا زوينه، زيد حليها الا بغيتي. خلي لك بصح، شو خلي لها. Stop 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 stop. واش مازال ما فيش، ما كاينش داك لوغو ديال ال pistachio. Normalement. فهمتي؟ دير كامل. كنت انا كنت حاسه ديك النقيطه خصك تاكل بالسفافه. السفافه السفافه. السفافه، خشيت السفافه حتى القاع، حيت القاع فين كاين هذاك. هادشي غيتسمع، تبارك الله وسلام. دابا واعر. نقيس انا. بلا قيسي قيسي. شحال منورة، شحال زوينه، تبارك الله ما شاء الله. زوينة ماشي اليوم. وانا الزينه. انا كنت مقلقة وزعلانه. كياتل. يقلقوها زعلانه. كياتل كياتل، عجبتك؟ بالصحة. So delicious. باربي باربي live live باربي. سبحان الله، هاكي زيد هذا. والله يتقتل. ويلا دخلت للدار، دابا نعس الراحة. خاص اليوم نعس مزيان نرتاح، لانني مني جيت تبارك الله حنايا ما كاين غير هنايا هنايا، صور هنا، سير قاد هنا، دير قادي هنا، دير هنا، دير هنا. دبي ما يمكنش. تخيلوا اننا حسينا هنايا راسنا باننا ماشي سياحه، اننا عايشين هنايا، بحال ولفنا صافي، تاقلمنا مع الجو، الدار ديال زعما فهمتي، بخير، جالس في الدار، طياب، كول، سير خراج هنايا، خوله هادي تصاور فيديو، كنحسوا راسنا بحال في المغرب. كاينش زعما حكا الغربه، no غربه، دبي كانك في المغرب، لا تستغرب.